نرفع أسماءات التهاني والتبريكات إلى مقام والدنا خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وإلى مقام سمو الأمير محمد سلمان ولي العهد بمناسبة اليوم الوطني 90 للمملكة العربية السعودية. وبهذه المناسبة حبيت أهديهم قصيدة من كلماتي محمد بن علي النقبي، أقول سلام كن الماطر الهمال من مدل هم السحب فاض وسال وسقى على شبه الجزيرة وروى في كل وجهة بيد والأجبال من دار زايد والعزايم حية حث الخطايا حامل المرسال لطهر بقاع الأرض مكة وطيبة والمملكة من جالها للجال دار المليك للأمم تلجاله قبلة العالم لا بدت الأهوال ونأشر بيده وشرب فنياله هان الصعيب بهزة الفنيال سلمان سلمان الحزم والهيبة خادم بيوت الله وردع الضال الله يديمه ذخر دين ودنيا لمة محمد صورها وظلال ونيت للرؤية وللمستقبل طويق شامخ ما عليها اجدال بمحمد اللي شد فكر العالم ولي عهد وبحسمت لا مال في كل موقف له مقام مبدا تتسابق لشوفه رؤوس رجال الله يديم المملكة ويحفظها أمن ورخاء وعز واستقلال.